السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قصتنا لليوم قصة للعبرة، وقصة أحداثها تحكي عن ثلاث ملوك. يحكى أن ثلاث ملوك كانوا جالسون يتسامرون ذات ليلة، فجرهم حديث إلا أن الحياة طالما زائلة ومنتهية، وأن الإنسان لا بد أن يموت. وأخذوا يفكرون كيف يستطيعون البقاء إلى الأبد. فقال أحد الحكماء وكان حاضرا: لا يمكن للإنسان أن يظل عائشا إلى الأبد الأبدين، لكنه يستطيع أن يعمل عملا يجعله ذكرياه باقي إلى الأبد. وحين عادوا إلى ممالكهم أخذ كل واحد منهم يفكر في عمل نفسه، ماذا يفعل حتى يبقى خالدا إلى الأبد. الملك الأول بنى بناء مرتفعا، علق على قمته سراجا كبيرا، أخذ ينير للمسافرين والتائهين وأبناء السبيل في ليل البهيم. وهكذا صار الرجل ملك حديث قوافل والركاب، فالمغادرين والقادمون يتجهون نحو الضوء والسراج، فيحلون على ضيافة الملك ويستريحون ويأكلون ويشربون. وأوصى أن يظل هذا السراج ويظل الإطعام قادم وإرواؤه مستمرا إلى الأبد حتى بعد مماته. وهكذا بقي في ذاكرة الناس وتتحدث عن عمله هذا. كتب التاريخ. فأما الملك الثاني فقصد إلى الأرض المقفرة التي تلتقي فيها القوافل المسافرين، وكانوا الكثير من الناس يموتون عطشا فيها. وأمر بحفر بئر مهما كان عمقه، وأقام عليها بناء، ونصب عليها علتا ودلوة. وهكذا صار الجميع يرتون في المكان وينسجمون به بعد أن كان مكان للموت. وصار يحمدون الله ويشكروه سبحانه وتعالى الذي هبهم ذلك الملك الطيب الذي يذكر بالخير. وعرفان على هذا العمل الطيب فبقي في ذاكرة الناس وامتلت بذكره. كتب التاريخ. فأما الملك الثالث فزاد قسوا عن قسوة وظلما عن ظلم، من أجل أن يجمع المال كثيرا والثروة. أراد أن يعجز عن عددها الحاسبون والعدادون، فشك الناس ظلمه إلا الله سبحانه وتعالى. وقد هرب الكثيرون من مملكته ومات الكثيرون، وضاق الناس من مر العذاب. لكن لما مات لم يبق من ماله الكثير وكنوزه شيء، ولم يبق له غير الذكرى ظلم